قريبا وحصريا على شاشة فرسان العراق. مشاهدينا الاعزاء، نلتقي الان بالمنشد الحسيني سالم العتابي. سالم، موفق ان شاء الله. حقيقة كان اداء جدا رائع. الان شنو، انتهى تصويرك لو بعد اكو عندك قطعات؟ خضينا قطعه واحدة وبعد قطعه ثانية بغير مكان. غير مكان. والتصوير ليلي عندك لو ما ان شاء الله اكو تصوير ليلي، بس ظل يم الاستاذ محمد الدلفي. طيب، المخرج محمد دلفي شلون شفت تعامله وياك؟ هذا العمل الاول لو عندك اعمال؟ هو طبعا هذا التعامل الاول محمد الدلفي، بس تعامله طيب. شلون شفته وياك؟ شلون شفته؟ لا طيب استاذ محمد، وما شاء الله الكادر بصورة عامة، كادر الفرسان، كادر العمل، الحمد لله كادر طيب وكلهم مبدعين. موفق ان شاء الله. طيب خلينا نسمع شيء من عندك، وهذه ايام الشعبانيه وايام افراح. تقول طبعا مناسبة هي القصيدة اللي مسجلها كيف، خليني اقرا لك اياها. ردت اشوفك، ردت اشوفك، كل ما ردد القلب حروف حروف، بس ويا المشاعر تنحسب عالي موج الفرقة شقدار، وطال عمر الليل الليل شسهر، عالي موج الفرقة شقدار، وطال عمر الليل الليل شسهر. ردت اشوفك، ردت اشوفك، كل ما ردد هالقلب. الله، سالم قلبك يا حبيبي. ومشاهدينا الاعزاء، ان شاء الله متواصلين وياكم في هذا العمل، في هذه الكواليس الخاصة بالقصائد الشعبانيه اللي ان شاء الله راح تشاهدوها من خلال قناة فرسان العراق الفضائية، فكونوا معنا.